الحب المشروط اللي بمقابل. خلينا نقولوا انه نشأته بدات من la petite enfance، منذ الطفوله، وقت اللي تقالت لنا اول مرة اقعد عاقل ولا اقرا على روحك تو نشريلك الحاجة اللي انت تحبها، comme si هي مزية انه هو كان واجب. هنا تم الغاء من ال programmation، من البرمجة العقلية والنفسية متاع الصغير، الفرق اللي ما بين la responsabilité، المسؤولية والواجب، et la récompense، المكافاة والهديه. لما يكبر الشخص هذا، علاقته تكون بالناس المحيطة به و même عائلته عمرها ما تكون مبنية على تبادل وحب، jamais، هي مصلحة بحته. تخيلوا انه انسان ولات sa valeur، قيمته، من قيمة الاشياء اللي يعطيها له غيره. نعرف انه فما برشا ناس تعاني من التعامل مع الاشخاص هذوما، حتى اقرب الناس ليهم. قد ما تعمل وقد ما تعطي وقد ما تحب وقد ما تدلل، اول كلمة تتقالك هو انت الساعة شنو اللي اعطيتني باش اني انا نحبك ونكون معاك؟ في الحقيقة انت على شكون تلوم؟ تلوم على انسان وشخص ما تعلم يكون كان اناني، un vrai consommateur، مستهلك مستغل لعاطفه غيره، لانه هو عنده نقص وشح في المشاعر، على خاطر tout simplement il n'a aucune référence، ما عنده حتى مرجعية اللي باش توصلوا ل un équilibre émotionnel، اتزان عاطفي. حياته والتعاملات بالنسبة ليه ولات donnant donnant، سلم واستلم. فعمرك ما تتقلق ولا تتاثر من l'ingratitude نتاع الانسان هذا.